Oui, على ال résultat تنجم تتكلم معناتها، خاطر احنا ديما نبداو influencés un peu par le résultat. ما تنساوش اللي première mi-temps l'Espérance لعبت على الاخطاء نتاعنا نحن، سواء ال premier but ولا ال deuxième but. هو même l'entame نتاعنا كان entame positive، ما كانش entame négative. كان فما برشا agressivité في ال terrain، كنا بحثنا على الكرة عالي في الشطر الثاني نتاع l'Espérance. جات quelques situations positives، كنا قراب باش نعدل. تبقى الهدف الثاني ça fait beaucoup mal parce que deux buts ما نقولش مستحيله، ما تقول تصعب الرجوع. نهاية الشوط كانت aussi كره من عند ريزيكي كانت نجم تكون 2-1، يعني نجم يعطي اكثر ascendant moral. Bien qu'en deuxième mi-temps on a cru، دخلنا عرفنا اللي l'Espérance باش تكون تدخل في la gestion، تدخل في المحافظة على النتيجه. قمنا بالتغيير وعملنا استعمال اظهره اكثر ما يمكن كاجنحه باش يعطيونا اكثر حلول بالدفاع مكثف. Parfois يمشي ال centrage، parfois ما يمشيش. On a eu quelques réceptions في 16 mètres 50، c'était pas suffisant باش نرجعوا للطرح. نقول انا اليوم في فما خيبه امل، ça c'est sûr، parce que Club Africain في احسن حالاته. Club Africain اليوم حتى كان خسرنا معناتها احنا ساهمنا في الخسارة نتاعنا. Non، احنا كنا عاملين حسابنا باش الدرجة يكون عليه محاصره، على ذاك كان شفتوا ابراهيم تحرر اكثر. ابراهيم الشناحي ما كانش يلعب على واقع 100%، كان يلعب لداخل. لقينا حسابنا احنا الحكاية هذه. Alors c'est pas كوليبالي هو اللي عمل la différence ولا الدراجي كان محاصر. Non, qui a fait la différence، les erreurs نتاعنا هما اللي عملوا la différence. لا، changement direct parce que علي العابدي عنده tendance offensive اكثر من سليمان كشوك. مش خاطر. Non، احنا كان كل ملاعب يغلط يخرج، ما عادش تلقى حتى ملاعب في ال terrain. لا لا لا، سليمان في احسن حالاته زاد كذلك، mais علي العابدي عنده اللمسة الهجومية اكثر من سليمان، c'est pour cela عملنا changement هذاك. ميرسي كوتش. مرحبا مرحبا.